هلو لي زاميغوس، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. وفي هذا الفيديو هادي اون با بارلي بارفان. كما قلت لكم في هاد لاشين هادي غادي نهضر على لي ديليغ ديالي وعلى كاع داكشي اللي كيعجبني. لي بارفان واحد الحاجه، بزاف ديال الاشياء في هاد الدنيا هادي اللي كتعجبني بزاف. اوكي، هاد الفيديو هادي ديجا غادي تعجب بزاف لي باسيوني ديال لي بارفان بحالي، دونك غادي تفرحوا في هاد الفيديو هادي باسكو غادي نهضروا على دي بارفان اللي عندي. واحد لو بوت اخر من هذا الفيديو هادي هو انني نعاون الناس اللي بغاو جوستومون يشريو دي بارفان. ديكم ما خديتش كاع لي بارفان اللي عندي، ما خديت هذوك اللي معروفين. غادي نحاول نعطيكم لافي ديالي على هاد لي بارفان هادو اللي عندي، على هاد بتيت كوليكسيون هادي اللي عندي، ومن هاني نعاونكم سواء بنت ولا دري اللي بغى يشري بارفان لراسو. راكم عارفين مورا الكونفينمون، مورا يسالي هادشي ديال كورونا هذا، بنادم بغا يبغي يخرج، عاوتاني التهضيه في الراس، عاوتاني هذا. دونك ضروري الريحه، ضروري. وبالنسبه للبنات، الا بغيتي تشري لخطيبك ولا راجلك ولا خوك ولا المهم شي واحد اللي عزيز عليك بارفان، بيتيتر كو مورا هاد لا فيديو هادي نقدر نوريونتيك ونقدر نعاونك. المهم بركه من البلا بلا ويلا ليتس جو. غادي نحطو لي بارفان هنايا بحال هكا، وغادي نعزل هكا اوازار، وغادي نهضر على داك البارفان. اوكي يلا، اول حاجه طن. اوكي دونك هذا سميتو باشا دو كارتيer اديسيون نوار. هذا البارفان هذا بارفان لي وافخي، ماشي مجهد بزاف. وهذا بغيتي تمشي للخدمه، بغيتي تمشي للقرايه، بغيتي تمشي لشي حاجه اللي هي بروفيسيونيل، هذا البارفان هذا واعر بزاف، فريمون زوين. كيشبه شويه البلو شانيل. جاوني بزاف ديال لي كومبليمون من هذا البارفان هذا. تيبقى في السكين ديالك، يعني يجي طول، كتشمو بحال قلتي خارج من الدوش نقي، يعني هو زوين للاوفيس. هذا ماشي ديال تخرج تمشي مثلا تسهر، ولا تمشي شي ريستورون، ولا تمشي تكون خارج مع خطيبتك ولا صاحبتك ولا هذا. سي با لو ميور شوا. ما يجيش مع شي واحد اللي وسخ، اللي قل من 17 عام 18 عام، قل من 18 عام، محال يجي مع هذا البارفان هذا. المهم بالنسبه بعدا باش نوضح واحد الحاجه، انا ماشي اكسبير في لي بارفان، يعني ماغاديش نقول لكم هذا راه فيه الفاني، فيه السيترون، فيه ما عرفتش شنو. انا ماشي اكسبير في لي بارفان، سي جوست ان باسيوني. وهذا كاع داكشي اللي غنقول لكم على هاد لي بارفان اللي عندي سي جوست الراي الشخصي. دونك كما قلت لكم هذا سميتو باشا دو كارتيer اديسيون نوار، واعر للاوفيس، واعر بوغ الخدمه، وماشي بوغ الخروج، مي زوين، تيبقى زوين. ليتس جو. دونك قلنا هكا غادي نخلي واحد 3 اللي غنهضر عليهم في الاخر، واللي هما مي بريفيري. نهضروا على هذا ديور سوفاج. هذا دار واحد الضجه كبيره فاش خرج، وكلشي حماق عليه، كلشي شراه، كلشي. الصراحه واعر. هذا البارفان هذا واعر بزاف. هي كتشم النقاء، كتشم شي واحد اللي فهمتي، كتشوف لابس مزيان مهلي في راسو، كيضرب هذا البارفان هذا. بغيتي تخرج بحال هكا اونتخ، بغيتي تمشيو ديرو ان تي ريستو، ان تي كافي، تمشيو شي بلاصه اللي هي هايب زوينه، شي بلاصه اللي نقيه فيها الموسيقى، فيها هذا زوين بزاف. كما قلت لكم هذا بارفان مطرطق. شتي الا تو ازيد تشري شي بارفان لخطيبك ولا شي واحد اللي عزيز عليك، ولا نتايا خاصك شي بارفان وبغيتي تشري شي بارفان، خذ لك هذا. واخا صراحه دابا ولا لو ايك ديالو ولا الديفو اللي نقدر نعطي لهذا البارفان هذا هو انه كلشي شراه. بزاف ديال الناس شاريينو، يعني فاش غادي تلبسو ولا فاش غادي تشريه ما غاديش تكون اونيك. شوف دابا هاد المصيبه هادي. شنو بغيتي دابا؟ شنو بغيتي؟ بغيتي ديري كوكو؟ يلا ديري كوكو صافي. يلا تهلاي. ما غاديش تخليني نصور ولا ما غاديش تخليني نصور. ديور سوفاج you can't go wrong with this، فهمتيني؟ ما تقدرش تمشي غلط وانت لابس هذا البارفان هذا. هذا البارفان تيعجب كلشي، ما يمكنش تغلط الا شريتي هذا البارفان. تو تيزاج انا تيجيني تقدر تلبسو. المهم هو الصراحه واعر في الصيف، ولكن تقدر تلبسو حتى في الشتوى، ماشي مشكل. تقدر تلبسو وقت ما انت خارج اونتر دي بوت هانغين اوت، ما عرفتش خارجين. هذا باسبارتو وزوين بزاف. جو لو كونساي هذا كوم كادو، ولا الا بغيتي تشري راسك شي بارفان هذا يو كانت جو رونغ ويز ذيس ديور سواش. جو كيف راه فريمون. دابا راني فرحان
ملي كندير هاد الفيديو باسكو كنهضر على شي حاجه اللي هي كتعجبني واللي عزيزه عليا وكنشاركها معكم. دونك جيسبر تشجعوني. ماشي مشكل هاد الفيديو هادي ما جابش لي فيو بزاف، سي با لو بوت، انا كيما قلت لكم كنشارك معكم كاع داكشي اللي كيعجبني. مي الا بغيتو تساندوني بان بتي لايك ولا تابوناو مرحبا. ليتس نكملوا. اجي ناخذو هذا باد ديال ديزل. هاد البارفان شو با ترو فان الصراحه، ما وي يعني هو زوين ولكن زوين للناس لاج الجوناج. يعني انت اللي كنتي كتقرا، يعني كان عندك 17 عام 16 عام باقي الليسي باقي هذا زوين بزاف. بارفان ديال الشتوى مجهد تيبقى في السكين، دونك ما ضرش بزاف من هذا. زوين الصراحه، هو زوين ولكن كما قلت لكم دي ترو جون. زوين للخروج، شي ليله ولا شي لابوار ولا شي هذا زوين. سي جوست ان بارفان لي با مال سكري، يعني حلو شي شويه، مجهد شي شويه كوميم، جوست زوين يعني ماشي واو وماشي عيان، زوين مي يقدر ما يعجبش. يعني كاين اللي كيعجبو كاين اللي ما كيعجبوش. دونك هادشي اللي كاين بوغ باد ديال ديزل. دابا غادي ندوزو لواحد البارفان اللي عزيز عليا صراحه، زوين. هذا البارفان هذا زوين بزاف، انفيكتوس، ولكن ماشي اي واحد. هذا سي انفيكتوس اكوا. هذا الدراري والبنات بيرفكت بوغ الصيف، بيرفكت بوغ الصيف. لابس شويريط تيشيرت، خارج فلاكوت، مقصر، مسافر مع راساتك للشمال، مسافر مع راساتك لكادير، غادي تمشى في لاكوت ولا غادي سميتو هذيك بعدا انفيكتوس اكوا. خارج هكا هانغين اوت في الصيف، فهمتيني ديما الصيف هانغين اوت، لابس مزيان، غاديين جو سي با ان ريستو بنهار ولا ان بون كافي ولا شي حاجه، فهمتي. هذا يو كانت جو رونغ ويز هذا. نشموه كوميم. فري بزاف، فري يعني فيه داك لو بتي كو سيتروني واحد شويه، فيه داك يعني هذا داك شويه خارج من الدوش، نقي زوين فرين، خارج تيشيرت شورت، بيرفكت ديال الصيف. الا ما عندكش بارفان ديال الصيف وبغيتي بارفان ديال الصيف، قلب على انفيكتوس اكوا ورد عليه الخبار. هذا فريمون زوين بزاف، شديت به دي كومبليمون بزاف. قبل ما نشري انايا شميتو ديجا في واحد الدري صاحبي، والله العظيم كنت خارج انا وياه، ديديكاس ليك اخويا صلاح. شميتو فيه وفريمون بقى لاصق ليا في دماغي. قلت ليه شنو هاد البارفان هذا؟ قال لي انفيكتوس اكوا. من تماك والله لا كيتشم واعر، كيعطي واحد الريحه واعره الصراحه، وفريمون ديال الصيف. هذا ماشي ديال الشتوى، هذا فريمون ديال الصيف. تيشيرت شورت لعيبات، ما عرفتش شحال مره قلت تيشيرت شورت، باقي حيت موحش الصيف بزاف حتى انايا. المهم بغيت هذا احسن بارفان من احسن لي بارفان اللي تقدر يكون عندك في الصيف وتقدر تلبس في الصيف. انفيكتوس اكوا فوالا، يو كانت جو رونغ ويز هذا بعدا في الصيف. دابا وصلنا لا كوليكسيون، وصلنا باقيين 4 لي بارفان، وهاد 4 ديال لي بارفان الدراري والبنات سي اعز لي بارفان ديالي في هاد لا كوليكسيون هادي. غادي نبداو باول واحد اللي هو هاد المعلم هذا، دولتشي اند غابانا ذا وان. دولتشي اند غابانا ذا وان. هذا الدراري هاد البارفان بزاف، واه بزاف. هذا بزاف. الا كنتي دري خارج مع خطيبتك، خارج مع فيوتور خطيبتك، هذيك بهذا بيرفكت بوغ ديتين. كنتي خارج عند غونكار، غاديين ان ريستو، غاديين المهم غونكار، هذا يعني من احسن، اذا ما كان احسن واحد. دولتشي اند غابانا ذا وان. ديفو واحد اللي نقدر نعطي سميتو بعدا باش نوصفو لكم كيفاش داير، هو في شكل اونيك. واه
وحق الله ما كنزيدش فيه، ما كنزيدش فيه. انا راه كيعجبوني لي بارفان بزاف. عرفتي زاميغوس هذا من شحال وانا كنشري فيه، وهذا عاود جابوا لي راجل اختي، ميرسي ليك اخويا ميدي. هذا ضروري ديما خصو يكون عندي. غير هو غادي نقول لكم الديفو اللي فيه هو انه ما كيبقاش بزاف. هذا هو الديفو اللي فيه. ولكن دابا شي عام هادي خرجوا دولتشي اند غابانا دوان او دو بارفان، حيت هذا او تواليت كانت اكزيستي غير كان هذا البارفان هذا اكزيستي غير او نو دو تواليت. ولكن كما قلت لكم الديفو اللي كان فيه هو انه ما تيبقاش بزاف، يعني تيمشي يعني واحد الساعتين 3 السوايع صافي كيبدا يمشي، ما كيبقاش يشمو فيك بنادم. هذا هو الايك اللي كاين في هذا البارفان هذا. دونك اي واحد ولا وحده بغات تشري هذا البارفان هذا دولتشي اند غابانا دوان، خذوا او دو بارفان، ما تاخذوش او دو تواليت. او دو بارفان راه داير نفس القرعه غير هي كحله، هنايا زادو كحلوها. هاد لو بارفان بزاف يعني الا كان عندك خطيبك ولا سميتو بغيتي تشري ان بارفان اللي تنتي يعجبك بزاف، تشميه فيه يعجبك بزاف، عليك بهذا. ونتايا الا كنتي باغي تشري شي بارفان، خاصك شي بارفان باش المهم بغيتي تخرج مع خطيبتك، بغيتي تخرج مع صاحبتك، بغيتي تخرج مع اي شي بنت ولا شي حاجه، هذا سير شري سير شري هذا البارفان هذا. راه واعر بزاف جو كيف هذا البارفان هذا، جو كيف. عقلوا عليه مزيان، دولتشي اند غابانا دوان. دابا غادي نهضروا على واحد البارفان اللي حتى هو زوين بزاف. وشوفوا نتوما باش تعرفوا زوين بزاف، شوفوا شحال بقى فيه ما بقى فيه والو، قرب يتقاد ليا. هذا ديال امبوريو ارماني سترونجر ويز يو. هذا البارفان الدراري بزاف، حتى هو بزاف واعر. هذا باغ كونطخ ما تلبسوش في الصيف، ما تحاولش ديرو في الصيف، حيتاش مجهد. هذا ديال الشتاء ديال تكون خارج، حتى هو مزيان بور ديتين، مزيان خارج مع خطيبتك، مزيان خارج مع سميتو غادي لان ريستورون. il est très chic هذا البارفان هذا. هو تري سكري. هذا البارفان هذا هو حلو بزاف كما قلت لكم، تري سكري ديال الشتوى. ما تحاولش تلبس هذا في الصيف. كما قلت لك مزيان خارج مع الصديقه ديالك، خارج مع خطيبه ديالك، خارج مع مراتك، مزيان خارج بالليل تمشي تقصر في شي بلاصه، مزيان خارج شي بلاصه اللي هي شيك زوينه، ريستورون، هذا واعر. سترونجر ويز يو امبوريو ارماني. هذا بعدا شتيت فيه تاو بزاف ديال لي كومبليمون، الناس فاش كيشموا فيا واعر، كتحماق عليه نويل هذا فريمون بزاف. وتا هي عندها لا فيرسيون، باسكو كاينه اون فيرسيون اوم وكاينه اون فيرسيون فام. وهذا من لي بارفان بريفيري ديال نويل، حتى هو الكيف. وماشي غير هي، راه فريمون راه كندير هاد البارفان بنادم اللي كيشمو فيا، هو هاد البارفان هذا واعر. غيكون معروف باسكو خدا السوكسي ديالو، وخرجوا ثاني اون فيرسيون جديده مازال ما عنديش دابا، ولكن جو بونس با كو معروف بزاف. دونك هذا ما غاديش تلقى بزاف ديال الناس لابسينو. عليك بهذا الا كنتي كتقلب على بارفان للشتوى، بارفان للديتين، بارفان تخرج تقصر، بارفان شيك زوين واعر. سترونجر ويز يو. خليت عندي جوج ديال لي بارفان. اوكي الوغ قبل الاخير راه ليا التفرقيع كرنادا المعلم سبايس بومب. ناري ما تيبانش. وي سبايس بومب ديال فيكتور اند غولف، ولكن هادي ماشي اي وحده، هادي سبايس بومب اكستريم. هادي لي زاميغوس ترى وليت تفرقيع هادي راه تفرقيع. شتي هادي تفرقيع فاش كتشمها، وحق الله راه واو. الشتوى علاش مجهد بزاف ترو سكري واعر تيسطيني. ولكن هذا ساباس ولا ساكاس، يعني سوا غتلبسو وغيمون بنادم فاش غيشمو فيك غادي يجي يسولك شنو هو هذا البارفان واعر بزاف، سوا غتلبسو بنادم غيشمو فيك، سوا غيضرو راسو، سوا ما غيعجبوش كاع. هذا ساباس ولا ساكاس. علاش؟ حيتاش في شكل مجهد بزاف، سكري بزاف. بنادم اللي ما عزيزش عليه لي بارفان مجهدين نسى، بنادم اللي ما عزيزش عليه دوك لي بارفان لي هيفي، فهمتيني، نسى. كيدخل وراك شفتو في الطوب 3 ديالي.
علاش؟ حيتاش بالنسبه لي انا مفرقع بزاف، ريحته اديكتيف، كتجيب الادمان. يعني انا فاش شميت هذا كتبقى كتبغي تعاود تشمو، تبغي تعاود تشمو. ما عرفتش علاش، فيه شي لعيبه، فيه شي حاجه، فيه واحد لو كوتي فاني شويه، ما واحد لو كوتي سكري سويت. هو سويت سو سويت، ولكن ماشي لديك الدرجه ديال بالنسبه للناس، بالنسبه لي كونيسور ماشي لديك الدرجه ديال الترا مال. الا كتعرفوا جون بول غولتي الترا مال، هذاك البارفان زوين، ولكن واش شحال تيطلع في الراس، واش ريحته بزاف ديتونت كضرب في الراس وروينه. وهذا حتى هو كيعجب الناس، ولكن راه حتى هو ساباس ولا ساكاس، ولكن كيضرب في الراس بزاف. هذا باغ كونطخ انا تيجيني ما تيضرش في الراس، واعر زوين بزاف. هذا تقدر تخرج به ديتين، تخرج مع صديقه ديالك، تخرج مع خطيبه ديالك، واعر. تمشي لابواط تقصر، واعر. تمشي للريستورون تقصر، واعر. you can't go wrong with هذا بعدا في لابواط ولا في ريستورون ولا هذا، ولا ديت مع شي مع صاحبتك ولا خطيبتك ولا اللي كان. you can't go wrong with هذا. سيروا شموه الا مازال ما كتعرفوش الريحه ديال هذا، سيروا لشي بارفومري وشموه وردوا لي الخبر. انا راه بغيتكم هادشي اللي بغيتكم ديروا، حق الله سا فيغ بليزير الا فريمون. المهم بيان سور حتى يسالي علينا هذا الكونفينمون هذا ويسالي علينا هادشي هذا. نتمنى انكم تمشيو ومثلا تشوفوا شي بارفان بحال هكا اللي قلت لكم انا وانتريغاكم، تمشيو فريمون تشموه وتعطيوني لي زافي ديالكم في لي كومونتير. وي راه مشيت شميت هذاك وخديتو شريتو واعر بزاف، وجاوني حتى لي كومبليمون وكذا. سا فير ترو بليزير باسكو هذا هو لو بوت هو. انا بالنسبه انا نجيكم من الاخر، فاش كنت كنبغي نشري لي بارفان ما كنتش كنمشي وكنشري لي بارفان، حيت كوميم فهمتي بارفان راه ساكوت شير. بارفان راه ماشي يساوي بحال دابا هانتوما دولتشي اند غابانا، هذا راه ساوي علين 1000 درهم ديال 100 مليلتر. ما غاديش انت تمشي تشري بارفان وفي الاخر صافي ما يعجبكش ولا شي لعبه، فهمتي؟ يعني خصك تكون سور بلي داك البارفان غادي يعجب الناس، حيت صراحه انت كتلبس ريحه، وي كتلبسها راس باش تو سون بون اي تو، ولكن كتبغي الناس حتى هما يكومونطيو ليك ويقولوا لك وا ريحتك زوينه، شنو هاد الريحه، شنو هذا. صافي بليزير، فهمتي؟ اي صافي بارتي دو داك لاشا ديالك. هادشي خاصك فاش مثلا انت كتشري ان بارفان كتبغي دي روتور بوزيتيف بيان سور على داك البارفان. دوكو انايا قبل ما نشري ان بارفان كنت كنمشي نقلب سور انترنيت، كنمشي نشوف دي فيديو يوتيوب. انايا كنت كنقلب وكنشوف لي زافي ديال الناس، وكنشوف لي زافي ديال دي بروفيسيونيل شادين اللي فريمون معلمين في لي بارفان شنو كيقولوا على لي بارفان. هاد لا فيديو هادي دونك جيسبر تعاونكم، فهمتي؟ حيت سي ان اشا كوميم اللي هو غالي، و بيتيتر كو فهمتي فاش غتشوف هاد الفيديو هادي ديجا غتكون عندك واحد الفكره، ماشي تمشي وتشوف عرامت لي بارفان وتلف تقول شنو هذا. دونك جيسبر نكون عاونتك بيان سور في هاد الفيديو هادي، وهذاك هو الربح عندي انا من هاد لا فيديو. بغيت طولت في الهضره، كنا كنهضروا على سبايس بومب كما قلت لكم سويت مجهد ماشي ديال الصيف، ديال الشتوى، ديال التقصار، ديال مثلا خارج ريستورون، ديال الديتين. هذا واعر، ولكن كما قلت لك سا باس لو ساكاسين، سوا كيعجب فريمون بزاف سوا ما كيعجبش. دونك في غاف في هذا، ولكن انا بالنسبه ليا واعر بزاف. وصلنا للفيناليست. لا بصح معكم هذا البارفان هذا جو سوي سور كو 98% منكم نتوما اللي غتشوفوا هذا الفيديو ما كتعرفوش هذا البارفان هذا، حيت ما معروفش وما عرفتش علاش، وانا كيسطيني زان ديال شيسيدو. يعني ديجا شيسيدو ما معروفاش بحال ديور، بحال شانيل، بحال فيكتور اند غولف، بحال معروفاش بزاف. هاد البارفان هذا انا بالنسبه ليا شي حاجه اللي بزاف، حتى هو كيجيني اديكتيف هذا. تخلطوا لي شويه لي بارفان، ولكن بون هذا راه كنعرف انا الريحه ديالو بزاف. هانتوما شوفوا الفلاكون ديالو كيفاش داير، زوين، عقلوا عليه مزيان. زان ديال شيسيدو كيفاش مكتوبه. وهذا اون بلوس ما كتلقاوش بحال دابا مثلا في مراكش، ما كتلقاش عند كاع لي بارفومري. اول مره شريت هذا البارفان في سكري بوتي اللي قدام مرجان في مراكش. باقي عاقل، حيتاش كنت باغي نشري ان بارفان وكنت تالف، ما عرفتش اش من بارفان نشري، ولكن جات تقول لي بلاتي شم هذا ورد عليا الخبار. طال عطات لي هذا
درتو في يديا بحال هكا، بقيت كنشم، درتو في ديك اللعيبه بقيت كنشم ناريطه. هذا كيتيني بعيد، كيسافر بيا وحق الله كيسافر بيا. بدات غنجيكم مسطي ولا ما عرفتش كي باغفان هذا كيسافر بيا. هذا واعر بزاف. باش نهضر لكم شويه عليه، هو راه تري فخي، يعني ماشي سكري ماشي مجهد، فخي ولكن او ميم طون فهمتي كيبقى بعدا في السكين، فمتيبقاش بزاف، يعني متيبقاش 8 سوايع 7 سوايع، كيبقى واحد 4 سوايع 5 سوايع تيبقى مزيان. دو بريفيرونس هذا نفضلو في الصيف مع خطيبتك، خارج تمشي للريستورون، خارج هذا باس بارتو. حتى هو كيجيني انايا باس بارتو، تقدر تلبسو حتى في الشتاء، هو ماشي ديال لا ما يجيش في الشتاء وما يجيش في الصيف، ولا باس بارتو تقدر تلبسو وقت ما. انا غير دو بريفيرونس كيجيني في الصيف احسن، حتى ديك لا فريشور ديالو كتجيني زوينه في الصيف. ما عرفتش كيفاش غادي نوصفو لكم هذا، وحق الله خصكم تشموه باش تفهموني. هذا راه ما معروفش بزاف، يعني ما كتلقاش كلشي لابسو، قلال الناس اللي غتلقاهم لابسين هذا. نويلات هي عزيز عليها هذا. نهار شميتو ليها قلت لها كي جا كذا، قالت لي وي الصراحه واه سبيسيال، يعني هذا سبيشال فهمتيني. سي ان بارفان اللي هو سبيسيال، ماشي بحال لي بارفان اخرين. ما غاديش تشم هذا وتقول كيشبه لهادي ولا كيشبه هذا البارفان ولا كيشبه هذا، امبوسيبل تقول هادي الا شميتي هذا البارفان. هذا البارفان هذا سبيسيال زوين في الصيف، باس بارتو، سون ترو بون. واحد الريحه اللي يعني ما تقدرش تقول ديجا سميتها في شي واحد ولا داير بحال هذا البارفان، ولا ما يمكنش. بالنسبه لي انا هذا هو احسن بارفان عندي. واخا نتوما شفتوا راه عندي تبارك الله لي بارفان، واخا هذا ما معروفش بزاف، مي غتلقاوه فاسيلمون. وكاع هاد لي بارفان هادو كتلقاوهم فاسيلمون في لي بارفومري، فين ما مشيتو غادي تلقاو هاد لي بارفان هادو. وهذا ما غاليش بزاف، هادشي باش عجبني. هذا جو بونس لو فلاكون ديال 100 مليلتر داير 600 درهم، جو بونس وي 640 درهم شي حاجه بحال هكا. هذا بالنسبه ليا واعر، سيرو شموه عطوا عليا الخبار. تيسالي لنا الكونفينمون هذا. اي زين ديال شيسايدو، نمشي نعاود نوريها لكم اخر مره. هاي مكتوبه هنايا زين ديال شيسايدو. دونك فوالا لي زاميغوس، وصلنا لافان ديال هاد الفيديو هادي. جي فريمون كيفي لافير، وحق الله كيعجبني نهضر على شي حاجه اللي كتعجبني نهضر على لي باسيون ديالي. وان شاء الله مازال غادي تشوفوا بزاف ديال الحوايج هادي في هاد لاشين. جيسبر لا فيديو هادي تكون عجباتكم، جيسبر نكون عاونتكم فاش تبغيو تشريو شي بارفان ولا شي حاجه. شوفوا هاد لا فيديو هادي، شوفوا هاد لي بارفان اللي قدمت لكم، سيروا شوفوهم، سيروا شموهم، ردوا عليا الخبار. هادشي اللي كاين. سي توجور امبورطون دو سونتير بون يا اميغوس، ديما تكون ريحتكم ناضيه وما نخافش عليكم من هاد الناحيه يا اميغوس. دونك فوالا وصلنا لافان ديال لا فيديو. والله ما سخيت بكم، ولكن توت بون شوز ا اون فان. وعطا بتقنيه الدراري مشات ليا لودرو، سمحوا لي بزاف. المهم تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. بيس.